يا شيخ عزت. الله أكبر. نعم. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن ايه دي يا عم؟ ابوك الكرام، ابوك الكرام. نعم. تعليق. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما يأمرنا صلى على النبي. تسلم يا حاج. تبارك الذي جعل نعم. لا إله إلا الله. سبحانك يا رب. وجعل فيها وجعل فيها سروجا وقمرا منيرا. تعليق. الله الله. الله الله. يا سلام يا سلام. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. نعم نعم نعم. وهو الذي جعل الليل محبينا شاور له. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. نعم. تعليق. بارك الله فيك. وحدوه. عليك.
صل على النبي.